ياللي فاكر انك هتكسرني، عارف الاسد لما اتحسد فاكرينه كده هيموت. فرحوا الافاعي والذئاب وجهزوا له تابوت، لكن الاسد ما يهبش من هايف ولا هلفوت، وما بيسامحش غير الاصيل وراجل جدع مظبوط. انا وابن ابويا على الغريب وعلى القريب هندوس، ما بقاش في حد عزيز وغالي، الكل بقى فنكوش. كل اللي فات عالدغري